antibiotic، لا مو بس antibiotic، خاص بخرمشة القطط قالت هي. لانه هي قطط. هي أثينا. You touch. المرة هون صاحبة المحل عم بتقول جان هاي المرة جابت لها كريم. antibiotic. كريم antibiotic، لا مو بس antibiotic، خاص بخرمشة القطط قالت هي. لانه هي قطتها شكلها. ايه قال هي قطتي، قال ما تخافوا، ما فيها شيء القطة، ما فيها بكتيريا أو شيء. هي بتشبك. هلا هي أتينا صارت هلا أحسن. شو صار برجليها؟ بس شوف يا حرام. إيه أتينا ما عم بيستوعب إنه القطط مو كلهم دول شيء، مو كلهم القطط هلا المرة عم بتقول من كثر ما الناس عم تجي، من كثر ما الناس عم تجي وعم تعمل انه الا عم يصور الزلمه يا قلبي تخيل. تعالي تعالي لهون. Look a cat like me. فالزلمه المرة عم بتقول من كثر ما في ناس عم إنه عم تلعب معه وهيك، فهي طقت وما بدها حدا يلعب معها القطة. Be like this. ما انت شوفي من شوي هاي كل من شوي الكاميرا بايدي ما عم بصور شيء. جان ايش ما تشوف قطة سوار صور هاي القطة من الصبح يو. شيء ولعب شيء ثاني. من الصبح عم بتصور، من الصبح ما خلت قطة وعم بتصور. خلص انت وبناتك عيفوا القطط بحالهم. تصوير شيء وهذول عم اذا يلعبوا معه. مشتاقين لدولتشي خلينا okay نروح لا، على ما دبي. فهمت. لا انت كمان نفس الشيء انا عم بقول حبيبتي. لهم ما يقربوا على قطط الشوارع. بعرف انت عم بتقولي هيك، بس انت يعني ما في قطة ما وقفتي عندها ابدا. مش بدك خلص. وانا عم بقول لهم البنات اذا ما يدخلوا بهي التجربه ما حيفهموا. قطط الشوارع لازم ما تلعبوا معها. هلا شفتي؟ انت كمان الا. This is street cat, not all like Dolce. المهم فالمرة عطت كريم anti تبع anti خرمشة القطط، فعم بتقول ما فيها شيء القطة. What does street cat? Street cat, this cat. عم بتقول انه ما في داعي تروحوا على المشفى وهيك، لانه القطة تبعيتي بعرفها ما فيها شيء وملقحة وكل شيء. بس هي كمان قالت انه ما في داعي تحطوا لزاق. قلت لها إيه. حط لزاق ما في. لا بس بحط لها هذا الكريم اللي عندي جابت. والمهم والله ما بعرف. خلص خلص سليمة. اشترينا اللزاق لأتونة لأنه عم تتضايق من شكلها، لأنه مو هيك في خرمشة القطة، فعم بيضربها هوا. okay يا روحي انا، okay يا عمري انا، okay ما تتضايق. خلص بابا gonna be careful, don't worry. يعني هاي بس تشوف نقطة دم بتجن، بتجن، سواء بتوجع ولا ما بتوجع، كثير بتخاف. okay ماما، okay نسيم، fine. ما تبكي أتينا، you are بطلة. يا روحي الحمد لله انا مو بطلة. سك سك كاتي سمالي cutie. خلص ما لانه بيضربها هوا فعم تحرق، عرفت؟ ولو انه عليها مرهم. المفروض من الاول كنا نحط لزاق. المرأة قالت انه ما في داعي تحطوا لزاق لانه خلص عليها antibiotic، ما في داعي. خلص يا روحي أنا، يا عمري انا. برافو أتينا، أتينا بطلة أتينا. ما شوفوا كيف مايلة حالها بدها تشوف. برافو، thank you daddy. بس افهم القطة شلون مخرمشة يا الله. هجمت عليها. تعرف الا شو قالت؟ قال ماما بس كنا عم نتفرج عليها، انا كنت عم شوفهم، بس كان عم يتفرج على القطة من بعيد لأن القطة بالمحل كانت. عم القطة ركضت وخرمشت أتينا، تقولوا مستقصدة أتينا، لأنه أتينا ما بتلعب مع قطط الشوارع، أصلا هي ما كثير على القطط. إيه لا ممكن، بس أتينا أبدا ما بتحب، بس هيك بتطلع عليهم من بعيد. صار معهم درس. فمثل ما قال سوار صار معهم درس مشان تاني مرة ما يقربوا على القطط أبدا، لا يشوفوها ولا شيء. صار وحدة هون، ما بدها هي بدها هي للا حتونون مشان هالنقطة يعني. Finish. Finish or you want one more? More? جاي من غير شو بتستعمل لزقات. بدها اثنين. Only cream. خلص خلص حط لها 10 لزقات معلش. يا روحي انا، سلامتك قطوني العسولة، سلامتك. هي كثير حساسة، ما بتعرفوا أتينا تشوف نقطة دم بتجن، إذا شافت على إلا نقطة دم بتجن. سوار راح جاب اللزاق من الصيدلية. من وين جبتها؟ ما في هون صيدليات يا حرام، راح دور دور لبين ما لقى. Finish? Finish, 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 faster. Finish. Finish mommy. Yes, finish, finish. Now ماشي. High five, high five أتينا. Now you can. Happy smiley, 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 smiley. شوفوا. بس خلصتوا الجولة هون في شارع هون لازم تروحوا منه، هذا شارع. يلا وين؟ شارع استقلال نفسه. ايه لا هي احلى، انا هي هذا الشارع بحبه اكثر من شارع استقلال. شوفوا هذا الشارع كيف، والناس اغلبيتهم بياخذوا صور هون لانه هذا الشارع كثير حلو. برج غلطة ببين منه هيك، يعني عرفتوا؟ هيك. خليني امشي لانه العالم هون كثير عم تتصور. انت ملاحظ هذا الكافيه شو عاملين على الحيط؟ الناس كاتبه احرفها. هون. قصص عشق مع عشق. ايه والله، اوه مليان. فيانا كافيه. فيانا كافيه، بس كلمة فيان بالكردي يعني فين حب، هيك شيء، عشق فيان بالكردي بس مو بالتركي. شوف العريش اللي فوق. وين مين؟ عريش، عريش. فكرت عريس. عريش. عريشة، ايه والله. شوف. ناخذ سيلفي انا وانت هون. حبيبتي انت والله هلكتيني بالصور. هي سيلفي، ها تعالي خلي ياخذوا لنا screen، خذوا لنا screen يعني. ناخذ صورة. يلا بيت. الله. عشان ياخذ لي صورة. خلص اذا هيك باخذ صورة. Guys, guys, guys اسمعوا اسمعوا. This photo like that, then you can do for your screen on your phone. صح. Yes.